قدامك دبر زيت كوريفتو منتجع اسمه كوريفتو الان جديد الافتتاح واللي قص الشريط انا هذا دبر زيت يا سلام يا اخي اتحدى عندك جوازي هذه والله اتحدى بفلوس وبملايين اللي تبغى اديك انا عندك جوازي هذه اتحدى واحد مع جوازي هذه شوف جلسة هذه مع البحيرة دي خليهم تصحيح أوضاع صحيح خليهم ايوه في الحر خليهم في الحر والله خليهم هيا خليك الآن بلبلة بلد الطبيعة أديس أبابا عالم الأحلام اللي ما يجي أديس يخيس هيا شوف كيف الأجواء هذه تحدى له عندك لو عندك الأجواء زي هذه راسلني بالله عليك تمام معك عاود الكرار الحب يوجع ويكفي منه مجاني حديث يخيس تيجي حديث غصبا عنك غصبا عنك ولا كيف ولا خليك في الحر هيخليك عفن هناك عفن هناك خيس خيس والله تخيس سمك خايس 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 احنا اليوم جايين نتعشى مكان ممتاز حديث يا بابا اثيوبيا تعرف فين انت بتعرف فين هنا المكان بيتزهات احلى عشاء مع مين تعرفه مع حبيب قلبي ابراهيم والمخ هلا هلا والله وحسن يا ولد يا حسن يا ولد ليا زمان شوف ما شربت ديو انا رايح اشرب الديو قالوا لي الديو في سوماكت عندنا في الحاره والله لي سنين ما شربت الديو زمان على السعودية أيام السعودية أيام جدة الديو والله الآن رايح أشربه إن شاء الله يطلع نفسه شوف الآن دخلت هذا موسى راح سوبر ماركت كان عايش في جدة في باب مكة وجاء فتح السوبر ماركت عندنا هنا في أديس أبابا ما شاء الله وهذا مختار هاي مو كيف الديو ما يحتاج اللي ما يجي أديس يخيس يخيس والله اللي ما يجي أديس الآن شوف لي سنين والله يا موسى هي سنين يا موسى هي سنين على الديو والله يا موسى هي سنين ها يا موسى من فين جبت الديو هذا؟ ويجي من السعودية من السعودية جبتها؟ أيوة. ما شاء الله تبارك الله شوف كيف هذا سماكت عندنا في الحارة في بوري مكيل جنب المسجد جعفر قاعدين نجدف أحلى تجديف جو على الهدوء أحلى تجديف شايف؟ ها؟ ولا كيف؟ أحلى تجديف اللي ما يجي أديس يخيس يخيس هيشوف لا صوره قاعد ينبرس تعال
هذا بيخش يوتيوب. على نفس الحساب جاء. دقيقة خش. كيف الأجواء؟ آه يا عيسى كيف الأجواء؟ والله مرة روعة صراحة. أجواء دي واحد يشتريها بفلوس؟ لا والله ما حد يشتريها. اللي ما يجي الأجواء هذه خليه يقعد في بيت أمه. ولا كيف إبراهيم؟ والله حلوة. هذه أديس أشوف أديس كلها. هذه أديس وفوق هنا كافي كافي وأديس كلها تحتك. إيش تبغى أكثر من كده؟ كلها اديس ورايا، اديس كلها ورايا. يا خليك اللي ما يجي يا غيث.